La rose des sables ولا ورده الرمال. جاونا ضياف في دقيقة 90 وقلت ندير لهم هاد المعسله للسهره، راح يفرحوا بها وراح تسهل عليا الخدمة. انا تاني الحاجة الاولى جبت كيلة لوز، درت فيها مغرفه سكر وزوج مغارف مزهر مع شوية قرفه، وجبت الديول ديالي وقطعتهم مدورين كيما راكم تشوفوا، وما يهمش الشكل اذا جاو معوجين. قطعت هكذا كبار وقطعت تاني صغار، وهذيك الزيادة كامل ما رميتهاش استعملتها. في moule تاع les tartes كيما هذا اللي كنت دهنته بالسمن، ورقة زدت فوقها السمن وزدت ورقة واحدة اخرى، عمرت la farce ديالي داخل، وجبت هادوك ديول اللي قطعتهم صغار، دورتهم هكذا وحطيتهم فوق la farce هذيك. عمرت هذيك الزيادة اللي قعدت لي تاع ديول كامل، عمرت بها الحبة ديالي وزدت دهنتهم شوية بسمن من الفوق. دخلتهم يحمروا حتى داو هذيك la couleur شابه dorée كيما راكم تشوفوا. عسلتهم بمغرفه تاع عسل، وهاي ليكم النتيجه، جو بزاف بنان ويقرمشوا. وما تنساوش ديروا لي abonner وتشجعوني، راح نحط لكم بزاف وصفات على بالي راح يعجبوكم.